هيدا أنت؟ شو مبين جايب معك ورد؟ لشو معذب؟ مش إليك، هودي لخطيبة ابني. ومن ايمتين أنت صرت تفهم بالورد؟ والله أنا طول عمري بفهم بالورد، بس بدك مين يستاهل الورد. شو؟ أي متى جايين العرسان؟ صاروا واصلين. انتبه فارس، مثل ما اتفقنا ممنوع جو يعرف شي، فهمت؟ اوعى يزق لسانك وتخرب لنا السهرة. ليش؟ ليش شو هالشي اللي ما لازم ينقال؟ ما بعرف انه تفضحنا مثلا. هيك فارس، اوعى جو يعرف انه عم نطلع، قلنا شهر مخبيين عليه، فينا نمرق ليلة زيادة. بتعرف الصبي قد ايه مأثر فينا، ما بدنا نصدمه هلا. ايه مزبوط. بتصدقي انه انا كنت ناسي؟ دخلك ذكريني نحن ليش عم نطلق؟ لأنك بتلعوس مثل المعزاية؟ مش من ورا هونيك خيانة مثلا؟ كلها هونيك convo على الفيسبوك، أصلا مش وقتها نحكي بهالموضوع. معك حق، خلينا نقطع هالليلة على خير. ايه بأمرك، على طول بالهريبة أنت. إذا ابنك ما رحت على المطار جبته، تارك أهلها لخطيبته يجيبوه. Bonsoir. يا صبر قلبي يا حبيبي. Nice to meet you. اهلا اهلا الكل. يا الشعرات والخدود يا حبيبي، انا لك ضعفان ولا ضعفان؟ مام نظرك ضعفان. حبيبي قلبي يا عيون. اهلا ماما. اهلا اهلا. اشتقلك. بعرفكم على كنتكم المستقبلية. يا حبيبتي يا حبيبتي تعالي. ولك نورتي يا اهلا. تفضلوا. يا اهلا. تفضلوا تفضلوا. الاكل حاضر. تفضلوا. يلا دغري على عشاء. سكر الباب. Thank you. اهلا وسهلا. Welcome. جو، نحن بنعرف انه خطيبتك كثير حلوة، بس live اسم الله قمر. طلع بيعرف يحكي. طلع بزويق. ميرسي عمو، هيدا من ذوقك. لا لا لا، هيك من اول طريق ولا من اخرها. انا مش عمو، انا اسمي فارس. هيك سكسوكتي سودا بعدها. جو، ما قلت لي بيك هالقد مهضوم؟ ايه صراحة رح بلش غار يعني. ما اهضمكم عن جد. فانيسا خبرينا شوي، شو نقلتي على clinique جديدة؟ ايه فتحت clinique خاصة فيي بقلب بوسطن. هيك انبسطت انه المحل واسع ليساع فيه احصنة. احصنة؟ لشو الاحصنة ب clinique للاطفال؟ مع vétérinaire. بعرف vétérinaire. انه لشو الاحصنة؟ كرمال الاولاد يلعبوا معهم؟ Vétérinaire يعني حكيمة حيوانات. هيديكي pédiatre. ايه عال عال. مبروك. Félicitations. Thank you. جرستنا الله يجرسك. يا ريت كل الجرسات مثل هالجرسة. أنا قايمة أجيب المشروب. لا حياتي خليكي خليكي مرتاحة، خليكي ولو أنا بقوم. ميرسي حبيبي. الله يريحني مني. ليكي ما تطفشيها للبنت، بعرفك صرتي خبيرة بهالشي. بابا أنا جاي معك. ميرسي على العزيمة. ويك يا أهلا وسهلا، نورتوا. أهلك كيف؟ كلهم منيح مبسوطين. لك لا كأنك ما بتعرفها لأمي، أكيد حاطة قنينتين من بيت بالفريز. ايه معك حق، مزبوط. ليك جو، خبرني كيف علاقتك انت وفانيسا؟ ان شاء الله مبسوطين. بتجنن، كثير مبسوطين. بس انت والماما كيف؟ نحن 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 بنجنن نحن. هلا هلا المهم انتو. اكيد في شيء مش ظابط بينك وبين الماما. لا لا، شو مش ظابط؟ لا بس انه اكيد بيكون قطع شيء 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 سخيف وراح. بابا، أنا وفانيسا بنحب بعض كثير، وبتمنى نوصل لدرجة الحب اللي وصلتوا لها أنت وأمي. جو يا حبيبي، تصور لازم أقول لك شيء ضروري. لك يلا يا شباب رح يبرد الأكل. طيب نحكي بكرة. بابا، أكيد اللي صاير بينك وبين الماما هلأ شي سخيف. أهلاً أهلاً. Thank you باب. صحتين. هيدا Cheers. يا أهلا وسهلا، يا أهلا بالعرسان. الدنيا مثل العادة جو. هيدا ذوق ماما أكيد طيب. Cheers. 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 حتى هون بدك تلعوس مثل المعزاية. حبيته والله. المعزاية بتضل أفضل من البقرة. في شيء؟ لا لا حبيبي، أنا عم بغنج لبيك. عصافير الحب. اسكب لك salad. يلا. في مجال تلزمي حدودك؟ خلص ايه ميرسي. يعني عمبيد كثير طيب عن جد. صحتين ولو بتعرف امك. انا بندورة شوي. تكرم عينك، شو نسيت؟ بسكب لك صوص؟ Please. Merci. Thank you, thank you. صحتين حياتي. صحة. Thank you. صحتين. ميرسي. طعمية طعمية. ايه طيب. إيه. كثير طيبة، ميرسي كثير. صحتين يا أهلا، نورتي. Welcome welcome. حبيبي في عزبك بكباية مي؟ تكرم عيني. أهضمكم سوا. هيك تخفف شوي، رح تفضحنا. في مجال تقولي هالشي لحالك؟ يلا بعد ما غيرت يا بابا هيدي حنفية القانون. ايه 3 طن مي. ما عليه، هلا بنشف لك اياها. هلا بفوت بجيب قميص من عندك بغيرها. لا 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 بس لا لا. شوي. جو حبيبي، هلا انا بطلع بجيب لك الشنطة من السيارة يا جو. لا لا، شو اول مرة؟ جو. بابا، ليش ما في ولا قطعة تياب لإلك بالخزانة؟ شو في؟ قال له انت قولي له. لك انطقوا. انت بيو خبره. طيب انا رح خبره. جو حبيبي، أمك بدها تخبرك شيء. حبيبي جو، أنا وبيك قلنا شهر عم نطلق. عم بتطلقوا؟ شهر؟ يا جو. شفت انه كان لازم نخبره. عمو فارس وطنط نوال، بعرف ما دخلني بالموضوع، بس ابنكم الوحيد عايزكم هلا، فقوموا احكوا بدل ما تتخانقوا على اشياء بلا طعمه. انا طالع لعنده. شو؟ شو؟ مخبيين عني كل هالوقت وعم تسأل شو؟ ما كنا بدنا نشغل لك بالك بشي سخيف. هلا الطلاق شي سخيف؟ وأنا اللي كنت بشوفكم مثالي الأعلى وبدي أبني علاقة مثلكم وأفتح بيت وأسس عائلة. يا جو أنت مش عارف شو هو أساس المشكل. ما بدي أعرف أساس المشكل، كل اللي مزعلني انه ما خبرتوني وانه مخبيين عني. بعدين انا بدي ارجع اشوفكم مثل ما عودتوني اشوفكم، مثل ما بعرفكم. خلص حبيبي، خلينا نفوت نكمل العشاء. فانيسا ما إلها ذنب بكل اللي صار، okay؟ بكره بنحكي. بس بكره بنحكي. اكيد. يلا خلونا نكمل العشاء. يلا خلونا نكمل العشاء. يلا كيسكون. Cheers. Cheers. يلا ما رح اتاخر على فانيسا، okay؟ انا ليل نايم عن جد، ما تنطروني، بس بكره الصبح في حكي. Bye. ربينا صبي بجنبي. ربيتي صبي بجنبي. اخ لك بعدني مش مصدق انك خنتيني. معك حق، معك حق ما تصدق. ولك يا سخيف، كيف معقول تصدق انه انا ممكن خونك؟ شو؟ ما انت لو شغلت راسك وقريته للشات على الاخر يا ارسان لوبان عصرك، كنت عرفت كيف انتهى. بس انت بتمك قلتي انك خنتيني. لانك هربت من المواجهة. بدل ما تحكي معي وتسالني اتهمتني وحكمت واصدرت الحكم، بدل ما تعرف الحقيقة مني انا. لك لاني ما تحملت فكرة انك تخونيني. وانا ما تحملت انك تتهمني وانه اضطر برر حالي. يعني شو؟ شو؟ فل؟ في بيرة بالبراد. بس أنا ما جبت معي بيجاما. ما حتعوزها.